السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنتكلم في توبيك مهمة جدا واساسية جدا لكتير من دكاترة الاسنان، وهي الكلاس 3 كومبوزيت ريستوريشن. فلو انت جاهز اخدك في رحلة نتعرف فيها على كلاس 3 كومبوزيت ريستوريشن من طقطقة للسلام عليكم، فتابع معايا الفيديو للاخر ويلا بينا نبدأ. اول حاجة ايه هو الكلاس 3 كيرز؟ في تقسيمة حطها العالم جيفي بلاك، اتكلمنا عنها قبل كده، اللي هي تقسيمة الكيرز. عندنا كلاس 1 وكلاس 2 احنا اتكلمنا عنهم في فيديوهات قبل كده، فانا هسيب لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن، وعايزكم ترجعوا تشوفوهم وتركزوا فيهم كويس قوي. والنهارده ان شاء الله هنتكلم عن الكلاس 3. الكلاس 3 كيرز عبارة عن كيرز بيمتد في البروكسيمال سيرفيس بتاع الانتيريور تيز، زي ما انتم شايفين في الشكل ده، يا اما ميزيال او ديستال، او حتى ممكن يبقى في سنه واحده في الاتنين مع بعض. تمام، ده الكلاس 3 كيرز. طب دلوقتي ايه هي التشالنجز او الصعوبات اللي بتقابلني وانا بعمل كلاس 3؟ هو في الغالب كلاس 3 سهل، يعني مفيش منه مشاكل، بس انا بيبقى همني حته الشيت سيلكشن، حته ان انا اختار الشيت بتاع السنه بالظبط زي الناتشورال توز. بتبقى صعبه شويه بس بحاول ان انا اظبطها. تمام، يعني بحاول ان انا بالكومبوزيت بوتنز كده اشوف الدنيا عندي ايه، واغير الكروما والساتوريشن والكلام ده، بحيث ان انا اوصل للشيت السيلكشن مظبوط. تمام. طب ايه التحدي التاني اللي بيواجهني؟ التحدي التاني هو ان انا عايز اعمل بلندنج للريستوريشن مع التو ستراكشر، وده ما بيحصلش غير عن طريق البيفلينج. البيفلينج هو ان انا ببتدي ان انا باكل من الجزء اللي هو حوالين الكافيتي. انا عملت الكافيتي خلاص، ابتدي ان انا اكل بقى في الجزء اللي هو حوالين الكافيتي ده، يعني على حسب الكافيتي اللي عندي، وهنتكلم في الكلام ده قدام ان شاء الله. طيب يعني عندنا مثلا، شايفين اللاين اوف ديماركيشن لما ما عملتش بيفل واضح عندي ازاي؟ فانا البيفلينج ده بيساعدني ان انا يعني اخفي حته النقله ما بين الريستوريشن والتو ستراكشر. طب ازاي بقى بخش لكلاس 3 كيرس؟ يعني بخش من انهي اتجاه بالظبط، من البلاتال ولا من الليبيال ولا من انهي حته بالظبط؟ فعندها طريقتين. عندها البلاتال ابروتش، وده هو ان انا بدخل من ناحيه البلد، تمام، او من ناحيه اللينجوال في اللور تيس يعني. تمام، من ناحيه البلد. ليه بقى؟ لان الكيرس بيكون عندي موجود ناحيه البلاتال، فانا مش هحتاج ان انا افتح ليبيال واخش من ليبيال، وانا اصلا الكيرس موجود عندي بلاتال بس، فبخش من البلاتال عشان انا احافظ على الجزء الانامل اللي هو اللي في الليبيال ده، بحيث ان انا اقدر ايه اما اجي ابني السنه اكون محافظ على الانامل، عشان الحاجه اللي ربنا خلقها ما فيش احسن منها طبعا. تمام. وعندنا الليبيال ابروتش. الليبيال ابروتش ده هو بيكون عن طريق ان انا بخش من ناحيه الليبيال، تمام، وممكن يفتح معايا برضو بلاتال، فبشيل بخش من الليبيال لغايه ما اوصل بلاتال. تمام. طب بنستخدم ايه عشان نعمل الدريلينج بتاعنا؟ بنستخدم طبعا الراوند بير، ودي صورتها هي اكيد كلكم عارفينها. طب بنستخدم ايه عشان البيفل بقى؟ ممكن عشان البيفل استخدم اي بير عادي، بس انا بفضل الفليم شيب. الفليم شيب بتسهل عليا الموضوع شويه. تمام. طيب السايز بتاع البيفل بيكون قد ايه؟ احنا اتكلمنا عن البيفل وعرفنا ان هي عشان ان انا اخفي النقله ما بين الريستوريشن والتو ستراكشر. طب السايز بتاع البيفل بيكون على حسب الكافيتي اللي عندي. لو كافيتي لارج بعمل لارج بيفل، لو كافيتي سمول بعمل سمول بيفل. يعني شوف هنا الكافيتي يعني لارج شويه، حاجه بسيطه، فانا عملت بيفل على قد الكافيتي كده. تمام. طب ازاي بقى بنريستور لما بنخش من ناحيه البلد؟ هقول لكم دلوقتي. بعد ما بنحط الرابر دام ونعمل البري ويدجنج بتاعنا ونعمل الكافيتي ديزاين، يعني خلاص انا جهزت كل حاجه اهو، فاضل بس ان انا احط الكومبوزيت. ايه الخطوات بقى؟ الخطوات ان انا بعمل اتشنج للانامل لمده 15 ثانيه، وبعدين بعمل له رينسنج بنفس المده او مثلا اقل حاجه بسيطه، وبعدين بحط البوند بتاعي وبعمل له طبعا اير سيننج ولايت كيور، وبعدين بحط السلولويد ماتريكس. السلولويد ماتريكس دي بتبقى ورقه بيضه شفافه كده، بتسند لي الحشوه من ناحيه البلاتال ومن ناحيه البروكسيمال، وبعدين بحط شويه دنتين شيت كومبوزيت جوه الكافيتي، وبعدين ببني البلاتال والبروكسيمال وول باستخدام انامل او بادي شيت. تمام، يعني يا انامل يا بادي، بس يعني لو انت مثلا لسه بادئ او كده، يفضل انت تستخدم البادي وما تستخدمش الانامل، لان الانامل انا بحتاج احط سيكنس نص ملي بس. لو زودت عن نص ملي او مثلا زودت عن واحد ملي، بيبتدي يحصل عندي جريش ديسكولاريشن، لان الانامل ده طبعا شفاف بيشف اللي تحته، فهو لو زودت السيكنس عن كده يبتدي يحصل معاه بلوش وجريش ديسكولاريشن. تمام. طب ازاي بقى بريستور لما بدخل من ناحيه الليبيال؟ نفس الكلام بالظبط. بركب الرابر دام، وبعد ما بعمل بري ويدجنج والكافيتي ديزاين، وبعدين اعمل اتشنج وبوندنج، بحط السولويد ماتريكس. بس المره دي بقى انا هبني البلاتال الاول. يعني انا كنت في الاول في الطريقه اللي فاتت بحط الدنتين جوه، عشان انا اصلا الليبيال موجود، فانا مش محتاج احط انامل. تمام. لكن انا المره دي انا ببني البلاتال الاول
عشان اعرف ان انا ايه اكمل بقيه الريستوريشن بتاعتي. فببني البلاتال والبروكسيمال الاول بانامل شيد، وبعدين بحط دنتين شيد جوه الكافيتي اللي انا عامله، وبعدين الفاينل ليبيال لاير بتبقى بانامل او بودي شيد. تمام زي ما اتفقنا، يا انامل يا بودي، والانامل ما يزيدش عن نص ملي. طيب ده فيديو بيوضح لنا الخطوات بالظبط. اول حاجه ببتدي اشيل الكيرس اللي عندي اهو. اول حاجه ببتدي اشيل الكيرس اهو. وممكن اعمل ساند بلاستنج برضو، دي حاجه اوبشنال. لو موجود عندي جهاز الساند بلاستنج بعمل ساند بلاستنج، مش موجود خلاص ابتدي اهو اعمل البيفل بتاعتي الاتش، احط اتشنج على الانامل سيرفيس، اعمل له رينسنج كويس قوي. وبعد ما اعمل رينسنج ابتدي اعمل ابلكيشن للبوند بتاعي على الاماكن اللي عملت لها اسيد اتش. اير سيننج اهو بالهواء. وبعد ما اعمل اير سيننج لايت كيورنج طبعا. وبعد اللايت كيورنج ابتدي بقى احط السلويد ماتريكس بتاعتي عشان ابدا ابني البلاتال شيل اهو. ابتدي اجيب الكومبوزيت وابني البلاتال شيل بتاعتي. حطيت حته صغيره، ابتدي اعملها ادابتيشن. خلصت لايت كيور. تمام، لايت كيور كويس قوي. وبعدين ممكن بقى استغني عن السلويد وهستعمل السبون ماتريكس. السبون ماتريكس دي بتبقى مخصوصه للانتيريور تيز. ابني بقى البروكسيمال وول. تمام، بنيت البروكسيمال وول اهو، بعمل له ادابتيشن كويس قوي على السبون ماتريكس. تمام اهو، اشيل الزيادات واظبط الدنيا، وبعدين اعمل لايت كيور. تمام اهو. وبعدين بقى ابتدي ابني الجزء اللي جوه ده. طبعا احنا بنينا البلاتال والبروكسيمال بانامل شيد. هبتدي بقى استخدم دنتين شيد جوه اهو. بنيت الدنتين شيد اهو، اعمل له ادابتيشن بالبرش، وبعدين لايت كيور، لايت كيور كمان. وبعدين بقى اخر حاجه الطبقه الانامل لاير، ابتدي ان انا اعمل لها ادابتيشن اهو زي ما انتم شايفين. احاول ان انا اخليها تغطي الجزء الليبيال ده كله، بحيث ان انا ما يبقاش في عندي اي ديماركيشن. وابتدي اعمل ادابتيشن بالبرش، اظبط الدنيا. تمام، احنا كده يعتبر خلصنا. هنعمل بس الفينيشنج والبوليشنج وهتبقى الدنيا تمام. اعمل لايت كيور كويس قوي، وبعدين بقى ابتدي فينيشنج بالديسكات. الديسك ابتدي امشي على الليبيال سيرفيس، وبعدين عندي اللاين انجلز ابتدي اعلمها، وبعدين ابتدي اشيل بالديسكات اهو زي ما انتم شايفين كده. اشيل كويس قوي بالديسك. وبعدين طبعا الفاينل بوليشنج بجوت هير او بفيلت ويل او باي حاجه عندك اعمل بيها بوليشنج عادي مش فارقه. المهم بس السيرفيس يبقى شايني وميبقاش فيها اي فرصه لاكيوميليشن اوف بلاك او اي حاجه. تمام، وده الشكل النهائي عندنا اهو. ما شاء الله السنه بقت زي الفل، كانها ميميك للتو ستراكشر، مفيش اي فرق. وده المنظر بتاعنا. وبكده ينتهي الفيديو بتاعنا النهارده. ما تنساش ان انت لو عجبك الفيديو تعمل لايك وتشترك عندنا في القناه وتفعل زر الجرس. واهم حاجه ما تنساش تصلي على النبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.